يا هلا بحبايبنا. اليوم راح اشتغل لكم رقي، وبالسعودي جح، وبعد ما اعرف شلون يسوي بطيخ. هاي الرقية، انا اشتغل الرقي والبطيخ بدون اي مي، بدون اي مي، بدون اي مي. راح تشوفون شلون راح اشتغل. راح نبلش بيها، نقول يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وال محمد. ان شاء الله حمراء. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. ما شاء الله على الطعم، بدون اي مي. هسه هذا الخلاط الاول راح نصفيه. هاي وين درته؟ درته بالخبطه السحريه. جينا على الخبطه السحريه. اسولف لكم شوي معاناة التعاليق بالخبطه. اني هاي الخبطه السحريه كشفت لي عندنا اولاد الاسكندر المقدوني وعندنا اولاد السلطان سليمان بالتعاليق. ما تعلمنا الخبطه السحريه. شو وقت تعلمنا؟ يوم القيامة. واحد كاتب لك راح تبقى الخبطه السحريه سر. انا اشتغل عندك واعلمك، ما يعجبنا علمك، سر مصلحتي انا، مصلحتي هاي. هواي انشر الشغلات تفيدكم، هاي الشغلة ما اقدر انشرها، مالتي الي خاصة بي. على شنو انشر لك؟ قاعد ورا التعاليق قالت لك الوسخ، زين قاعد تعلق لي وتكتب وراح تبقى ليوم القيامة وما راح ما اعرف شنو. انت شنو بابا؟ يعني انا اشتغل واتعب واجرب ومرات اخسر، اذب المواد على التجربة ما نجحت، وانت حضرة جنابك لا رجل على رجل تعال علم الخبطه. بابا طير، شنو هالفقريات هاي؟ انا انشر هذن الشغلات عمود اشوف زبوني ايش دا ياكل، دا ياكل اكل صحي نظيف ومرتب تمام وطبيعي. انا هذا عمود هذا انشره، ومرات اكو شغلات انشرها تفيد العالم تتعلم منها. بس ما انت تقعد تستنقص مني وتستهزئ، لا لا انت ولا الاكبر منك. هسه طلعنا الرقية، ما اقول ايس كريم رقي، لا لا رقيه. هسه راح اذوقها واقول لكم الطعم. رقيه بكامل قواها العقلية. رقي بس مجمد. لا ما اعرف شو اقول لكم، هي رقيه رقيه، ما اريد اقول لكم طيبة وما طيبة، اللي يحب الرقي راح يعرف، الماكل الرقي راح يعرف. رقيه من الاخير طيبة وباردة تخبل، رقي بكامل قواها العقلية، وانا بخدمتكم.